الثالث الذي أشرت إليه فهو أن عام 2011 قد شهد بداية نهاية الانقسام وبداية المصالحة. لقد قلنا علنا بأن الانقسام الفلسطيني هو حدث عابر، سيشهد التاريخ لاحقا بأنه كان حدث عابر لا يشرف أي فلسطيني أن يعتز بأي من جوانبه، فهي ظاهرة غريبة علينا، فلم ننقسم دينيا ولم ننقسم وطنيا في أي من مراحل النضال، ولم ينقسم شعبنا في مقاومته للاحتلال، ولم ينقسم شعبنا في صموده على الأرض. وبالتالي الانقسام الذي حدث عام 2007 هو حدث غريب نريد أن ننساه اليوم قبل الغد. وقد شهد العام الماضي سلسلة من خطوات إيجابية نأمل أن تكمل في أقرب فرصة ممكنة لرأب الصدع وللم الصف وللتوجه نحو المجتمع الدولي على قلب رجل واحد. نحن لا نختلف في مقاومة الاحتلال، وأن اختلفنا في الاجتهاد على آليات هذه المقاومة وعلى توقيت آليات هذه المقاومة، أي على برنامج سياسي. والبرنامج السياسي أحرى بأن نتفق عليه، وإن لم نتفق فصندوق الاقتراع هو الحل. ونحن نريد من خلال مصالحتنا الوطنية التي هي قيد البحث والتي هي قيد التنفيذ أن تكمل بانتخابات ديمقراطية حرة نزيهة يقبل الشعب الفلسطيني من خلالها أي من البرامج يريد، ونحن جميعا ملتزمون سلفا بدون أي شك ونقاش بنتائج صندوق الاقتراع. في مقابل كل هذا أيتها الأخوات أيها الإخوة، عانينا ولا زلنا من حكومة إسرائيلية اتخذت من التطرف سياسة يومية، فليس فقط تقوم بتهويد القدس وبناء جدار فصل عنصري، ليس فقط هناك حواجز بين القرى والمدن وعلى كافة الشوارع في فلسطين، ليس فقط هناك حصار جائر على غزة، إنما بدأ هذا التطرف يأخذ منحا إسرائيليا، فالتطرف يقتل نفسه، والتطرف يعود على ما يقوم به بالويل. فترون إجراءات وقوانين تناقش وتسن في البرلمان الإسرائيلي ضد النساء وضد اليهود الشرقيين وضد اختلاط المرأة بالرجل في حافلة عامة. وبلغ التطرف الإسرائيلي درجات عظيمة من الجنون والتهور، وآخرها اليوم عندما قررت محكمتهم العليا أن لا تبحث بعد اليوم بأي طلب للم شمل أي فلسطيني أو فلسطينية يتزوج من خارج إسرائيل، أي أن الزواج في إسرائيل يجب أن يخضع لإجراءات أمنية وإسرائيلية على المواطن الإسرائيلي إن كان من أصول فلسطينية وإن كان فلسطيني. أي أن إسرائيل ليس فقط ظالمة جائرة محتلة علينا، بل هي متطرفة قاتلة مدمرة لنفسها أيضا. ففي الاعتدال والحكمة والسلام ليس فقط مصلحة فلسطينية، إنما هي مصلحة إسرائيلية أيضا كما هي مصلحة العالم. إذا نحن نقاوم حكومة يعيش وزراؤها في مستوطنات، نقاوم حكومة تخاطب عملية السلام وكأنها تريد من خلال ذلك أن تعيد ترتيب الاحتلال لا إنهائه ولا التوصل إلى حل لهذا الصراع.